في قناتكم معلومة تيك اواي. حلقة النهاردة هنتعرف فيها ازاي نزيل بقع الورنيش من على السجادة بطريقة سهلة وسريعة. بس قبل ما نبدأ الحلقة يا ريت اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان توصله كل فيديوهاتنا الجديدة. ويلا بينا نبدأ حلقتنا مع بعض. هنا هعمل لكم اكتر من بقعة على السجادة علشان نشوف مع بعض طرق مختلفة لإزالة بقع الورنيش من على السجادة. انا هنا عملت 3 بقع للورنيش على السجادة. الطريقة الأولى لإزالة بقع الورنيش من على السجادة بمنظف الإيدين. شوية من منظف الإيدين على السجادة زي ما احنا شايفين كده. نجيب فرشة أسنان قديمة عندي وببدأ إن أنا أدعك بفرشة الأسنان القديمة ومنظف الإيدين بقعة الورنيش لحد ما بلاحظ إن هي بتبتدي تتلاشى وتزال معايا شوية بشوية زي ما احنا شايفين كده بالظبط. أدعك بفرشة الأسنان القديمة ومنظف الإيدين على مكان بقعة الورنيش الموجودة على السجادة لحد ما بتزال تماما ونهائيا من على السجادة. والتانية بجيب منديل وببدأ ان انا امسح منظف الايدين الموجود على السجادة علشان اوريكم ان بقعة الورنيش ازالت تماما من على السجادة. لما مسحت اثر منظف الايدين الموجود على السجادة بالمنديل بتاعي ببدأ الخطوة اللي بعد كده، وهي ان انا بجيب قطعة قماش مبلولة معايا وببدأ ان انا امشي على منظف الايدين الموجود على السجادة علشان ازيل اثره من على السجادة. انا كل اللي هحتاجه دلوقتي ان انا هجيب حتة قماشة مبلولة او فوطة مبلولة وهبدأ امشي على السجادة على مكان منظف الايدين علشان يزيل لي اثر الصابون بتاع منظف الايدين. اشطف الفوطة بتاعتي او الحتة المبلولة بتاعتي من اثر منظف الايدين وبرجع اعيد تاني وضعها على السجادة لحد ما بلاقي ان السجادة نطفت خالص وتلاشى اثر منظف الايدين من على السجادة. ببدأ امشي على اثر البلل الموجود على السجادة بتاعتي ما احنا شايفين كده بالظبط. لاحظ ان البقعة ازالت تماما من على السجادة وملهاش اي اثر على السجادة ولا اي حاجة. ودي الطريقة الاولى معايا لازالة بقع الورنيش من على السجادة بطريقة سهلة وسريعة. الطريقة التانية علشان ازيل بيها بقع الورنيش من على السجادة باستخدامنا لسبراي الشعر. بجيب سبراي الشعر وببدأ ارش على مكان بقعة الورنيش الموجودة على السجادة. امشي بعد كده بفرشة اسنان قديمة على مكان البقعة بتاعة الورنيش. بلاحظ ان سبراي الشعر طلع لي بقعة الورنيش الموجودة على السجادة بمجرد استخدامي لفرشة أسنان قديمة ودعكة بسيطة خالص. بلاحظ ان البقعة اتزالت تماما ونهائيا من على السجادة واصبحت السجادة بتاعتي زي الفل ومفيش اي اثر لبقعة الورنيش عليها ولا اي حاجة. الخطوة الاخيرة ان انا بجيب منديل وببدأ امشي على مكان بقعة الورنيش الموجودة على السجادة. بلاحظ ان المنديل بتاعي زي الفل ومفيش اي اثر لبقعة الورنيش عليه ولا اي حاجة. وبكده بنكون خلصنا من بقعة الورنيش التانية عن طريق استخدامنا لسبراي الشعر. الطريقة التالتة علشان نزيل بيها اثر بقعة الورنيش من على السجادة هي عن طريق استخدامنا لأي منظف عندنا، سواء سائل تنظيف الأطباق أو إريال أو أي منظف عندك. بتبدأي إن انت تحطي منه شوية على مكان البقع وتحطي شوية مية صغيرين بحيث إن هما يندمجوا الإريال أو سائل تنظيف الأطباق مع البقعة ويبتدي إن هو يفورها لي ويطلعها لي بسهولة من على السجادة. ببدأ أمشي على مكان البقعة بأي منظف عندي وفرشة أسنان قديمة ونقطتين مية وببدأ أمشي كده بفرشة الأسنان القديمة على مكان البقعة لحد ما بلاحظ إن هي بتزال تمام من على السجادة. الخطوة الأخيرة بجيب حتة قماشة قديمة عندي وببدأ أمشي على السجادة بتاعتي. مجرد إن أنا بمشي بفوطة على السجادة أو بحتة قماشة قديمة ببدأ أزيل أثر أي منظف موجود على السجادة. وبكده ازالت بقعة الورنيش من على السجادة باستخدامنا لأي منظف عندنا، سواء سائل تنظيف الأطباق أو عن طريق استخدامنا للإريال أو برسيل أو أي منظف عندي. لو كانت البقعة صعبة شوية ممكن إن احنا نستخدم كلوروكس للألوان، مش للأبيض يا جماعة، كلوروكس للألوان علشان ما يبوظليش ألوان السجادة ويطلع لي البقعة بطريقة سهلة وسريعة. بس انا هنا طبعا مش محتاجة ان انا استخدم كلوروكس لان البقع معايا طلعت على طول بمنتهى السهولة زي ما انتوا شايفين كده. لكن لو البقعة قديمة عندك وليها فترة وانتي مش عارفة تطلعيها ممكن تستعيني
باستخدامك لكلوركس للألوان. احنا شايفين كده البقع كلها اختفت من على السجادة، ما فيش اي اثر لبقع الورنيش على السجادة ولا اي حاجة. كده بنكون عرفنا ازاي نزيل اثر الورنيش من على السجادة بثلاث طرق مختلفة. الطريقة الاولى عن طريق استخدامنا لمنظف الايدين، الطريقة التانية عن طريق استخدامنا لسبراي الشعر، الطريقة التالتة عن طريق استخدامنا لأي منظف عندنا سواء سائل تنظيف الأطباق أو إريال. ولو احتاجنا كلوركس للألوان بنضيفه، ما احتاجناهوش خلاص. دول كانوا أسهل 3 طرق لإزالة بقع الورنيش من على السجادة. بكده بتكون خلصت حلقتنا. بتمنى ان حلقتنا النهارده تكون عجبتكم وتكونوا استفدتم منها. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش تضغطوا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان توصل لكم كل فيديوهاتنا الجديده. في النهايه بقول لكم باي باي.